السلام عليكم شباب، اليوم هذا الفيديو عن الشرح الشامل عن لعبة Clash of Clans وبرنامج ال BlueStacks. الروابط راح تلقوها اسفل الفيديو، تحملون ذن الثلاثة. اول شي BlueStacks واللي Clash of Clans APK تحديث برنامج ال Rockan. اول شي ثبت BlueStacks، طبعا هذا افضل برنامج BlueStacks، خالي من الاضافات، خالي من ال mod، من ال root ومن اي تعديل. انتظر على ما يكمل. نضغط yes، continue، next، install. انتظر على ما يكمل تنصيب. تنصيبه جدا سهل. قبل كان اللي يستخدم هذا البرنامج حظر، بس هسه صار اتفاق بين صناع البرنامج وبين الشركة، يعني بعد ماكو حظر لحد يخاف. انتظر بس على ما يكمل. مجرد ما يكمل التنصيب ينفتح عندكم هيش، تضغط هذا السهم، لا تخليها من الشاشة من تشغل، خليها هذا. انتظر على ما تنفتح. شباب تنفتح هيش، نضغط على هذا all apps، نروح على setting، نزل add account، جوجل، تطلع لك هيج، يعني تدخل ايميل جديد اول حالي، تضغط لا من حالي. هسه راح ندخل ال email وال password. نعطيه موافق. انا لان مفعله خطوتين، تأمين خطوتين، راح يطلب من عندي الكود اللي رسله على رقم الموبايل. ندخل الكود، جبت رسالة 1 2 4 8 9 0. موافق. ننتظرني ما نفعلهم. هسه ورا ما دخل نرجع شو نسوي؟ نشغل لعبة كلاش، نشغلها من هنا نفتحها، لأن انتم اغلبيتكم ما عندكم ايميل امريكي، لذلك ما راح تلقاها بالمتجر. شو نسوي؟ نشغلها، ننزلها من الرابط، ورا ما تنزل على الكمبيوتر نفتحها. كملت. نرجع هنا، تجي تلقاها هاي بأحدث نسخة، افتحها. صوت مزعج هاي. بس شوي تأخر لأن الانترنت بطيء ضعيف عندي. من تنفتح راح يطلع لك ايش تطيس. Okay. شوف شباب، هسه ايش راح يقول لك؟ يقول لك لازم تنصب Google Play حتى تحمل، حتى تقدر تسوي load للقرية مالتك. Google Play Games، طيب accept، انتظر على ما ينصب، حجمه قصير. ما كملت، نطي open. نكمل، نضغط هاي، نرجع على اللعبة، نحمل مرة ثانية. شوف هسه سوالة load. فتحت اللعبة بالاتجاهات، اتجاه السهم اللي جوا القرية مساء. ربنا يوفقك. هسه نرجع نروح هنا، او اي متصفح عندك تفتحه، تكتب بالجوجل هاي العبارة .NET Framework 4.5 فقط، راح يطلع لك اول واحد. لا تكتب .com فوق ولا شي، راح يطلع لك اول واحد، خل عليه. بعد ما يفتح لك هيج تضغط هنا تنزل language، تعطي download فقط. حولك على هاي الصفحة، هسه واحدة راح ينزل. شوف شباب، يطلع لك هيك، يقول لك تحميل، تقول له تحميل. مثل ما تشوف جوا بدا يحمل. احنا سبقا نزلناه. هذا شنو فائدة البرنامج؟ هذا يخليك تفتح برنامج، يخليك تفتح الروكان boot. نسدها هسه. تجي للروكان، تسوي له استخراج مثل اي برنامج عادي او مضغوط. انا سبقا سويت استخراج. نرجع هسه للخطوة اللي سويناها بالفيديو السابق. نفتح هاي الايقونة، طبعا اذا ما يكمل عندك هذا البرنامج، هذا لحد ما يكمل تحميل وتفتحه. شوف اسوي download، اي هذا اول واحد not found، لازم تفتحه وتثبته. ورا ما تثبته يلا تسوي استخراج. ورا ما تسوي استخراج طب هنا نفسهن username وال password اسفل الفيديو، راح اخليهن لكم. تجي هنا الاعدادات تسويها مثل هذا خطوة بخطوة. هنا yes، تروح على date 120 120، ذن نفسهن. هاي تسويها 5، هذه تسويها 100، تلقاها مو 100. ال music تلقاها هاي 120,000، ايش تلقاها؟ شو تسوي؟ تضغط عليها تسوي أكثر عدد. هاي الكوس هي تسويها أكثر عدد. صارت. هسه شو نسوي؟ نعطي start BlueStacks. هو واحدة راح يفتح ويطب على القرية ويهجم ويجهز جيش. هسه ننتظر على ما يكمل. دخل على اللعبة، انتظرها على ما تشتغل. بعض الشباب هسه جاهز. شوفوا جهز archer وبربري. لا تخلوه يهجم غير ال archer والبربري لان ما يعرف، لان هو ممكن انه ينزل وينتظر. شوف هسه راح يهجم خربطة، ماكو هيج حط اول بحث. شوف ايش طلع له هسه، كل شي ما ياخذ لان ما يعرف يهجم الدولة. ذن الحصلة بس لو archer وبربر الافضل يحصل. عموما القريات الميتة اللي مثل هاي راح اشرح لكم شلون تقدر تحصلها. تراسل الشركة وتوهمهم ان انت تملكها او هي سرقت من عندك، تنقل يعني المعلومات اللي تحصلها من عندهم وترسلها للشركة عن طريق رابط وتقدر تحصلها، يعني بنسبة 90% ينطوك اياها. راح يرجع يجهز، ما راح يهجم، ينتظر لحد ما يكون الجيش كله. طبعا خليني اشرح لكم. شوف شباب، هسه تطب هنا هاي ال edit اول وحدة train، هاي الاول وحدة مال تدريب تسويها بس archer وبربري، تنطيها save. شنو الفائدة؟ هاي هنا تنطي ال army واحد، يعني شنو؟ هذا الاول او الثاني او الثالث. مثل انت جهزت هنا تنطي على الخيار الثاني، راح ما يجهز بهذا، راح يجهز بهذا الجيش. الافضل تلغي ذني، تلغي الطاقة والسرعة والزلزال، كلها ما يحتاجها هو، ما يعرف يستخدمها. مثل ما شفت حتى تقطع ما بيها اللعبة. البعض قال انه هو ما هجم او ما شي، مثل ما تشوفه بس تدخل منه تسوي اللعبة انجليزي فقط، لان اذا غير اللغة الانجليزية ما راح يهجم. شباب اتمنى عجبكم الفيديو واتمنى استفاديتوا. لا تنسون الاشتراك والاعجاب ومشاركة الفيديو، وهذا افضل شرح مبسط شفته نشرت لكم اياه. اتمنى يكون عجبكم. اشترك بالقناة واهلا وسهلا بكم. شنو تحتاج راسلنا على الفيسبوك على الخاص، وان شاء الله بخدمتكم.